انا مبسوط قوي يا عملش، رجعنا نمثل تاني. ايوه دي حاجه تفرح. عارف انا مش مصدق انك اقنعتهم ينتجوا حياه حشره الجزء الثاني. ايوه بابا، انا نفسي مش مصدق، بس في حاجه عند الفتفوته نسيت اقولها لك. حاجه ايه يا عملش؟ زي ما تقول كده فيلك هو جزء تاني بس مش من حياه حشره. الله، امال انا مش فاهم، ده فيلم ايه؟ ليه ده بيقول كل حاجه؟